السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعار سيارات ليوم 25 أبريل 2021. خوتي جبنا لكم سيارة وضعتوها لنا في تعليق مور Logan، ما جبنا لك في 2015، جبنا لك في 2016 وفي 2014. إن شاء الله في الفيديو القادم إلى صبت لك بحول الله نجيب لك. خوتي اللي خصته أي سيارة يكتبها لنا في تعليق نجيبوها له بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله. Logan 2016، الطاقة غاز، المحرك 1.2، ماشية 104,000، carte grise صافية، الصبيغة ما فيهاش ال retouches كيما راهي في الصورة. خاوتي عطاولو 160 مليون، موجودة في بجاية خراطة. قراو البطاقة التقنية بني خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Logan 2014، المحرك 1.4، 75 chevaux، ماشية 255,000، carte grise صافية. خاوتي هاد السيارة عطاولو 129 مليون ونص، موجودة في سيدي بلعباس. قراو البطاقة التقنية بني خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Logan 2007، الطاقة غاز، المحرك 1.4 GPL، 75 chevaux، ماشية 502,000 كيلومتر، carte grise صافية. خوتي السيارة فيها قرعة غاز جديدة. خوتي السيارة هذه فيها صبيغة، السعر مولاها راه يقول 90 مليون prix fixe، موجودة في تيرت. قراو البطاقة التقنية من خوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Clio 4 GT Line، l'année 2018، الطاقة مازوط، المحرك 1.5، 85 chevaux، ماشية 68,000، السعر مولاها راه يقول 260 مليون prix fixe. خوتي هذه السيارة موجودة في سطيف. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. 308، l'année 2009، الطاقة بنزين، المحرك 1.6، 120 chevaux، ماشية 170,000، اللون أسود، carte grise صافية. خاوتي السيارة عطاولو 90 مليون، موجودة في الجزائر شوفالي. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Caddy 2015، الطاقة مازوط، المحرك 1.6، 102 chevaux، اللون رمادي فضي، carte grise صافية. خاوتي هذه السيارة عطاولو 255 مليون، موجودة في الجزائر. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Picanto 2019، المحرك 1.0، 67 chevaux، ماشية 52,000، carte grise صافية. خوتي هذه السيارة عطاولو 189 مليون، موجودة في باتنا. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Ibiza 2013، الطاقة بنزين، المحرك 1.4، 85 chevaux، ماشية 160,000، carte grise صافية، صبيغة double zéro، retouches double zéro. خوتي هاد السيارة عطاولو 170 مليون، موجودة في سكيكدا. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Mercedes Benz، l'année 2010، الطاقة مازوط، ماشية 150,000، carte grise صافية، السعر مولاها راه يقول 200 مليون قابل للتفاوض. خاوتي هذه السيارة موجودة في بسكرة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. سكودا اوكتافيا l'année 2013، الطاقة مازوت، المحرك 1.9، 105 chevaux، ماشية 149 ألف، عطاولو 215 مليون. خوتي هذه السيارة موجودة في سطيف. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها.